السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، أشرف الخلق، وعلى آله وصحبه أجمعين. زي ما احنا متعودين قبل ما بنبدأ، قبل ما بنعمل أي حاجة، بنسمي الله ونصلي على رسولنا الكريم. ودي أمانة بأمنها لكم عشان انتوا تاخدوا حسنات وأنا أخد حسنات زيكم. ساعة ما تدخلي الفيديو تسمي الله وتصلي على الرسول. وما تنسينيش لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد، وتفعلي زر الجرس على الكل علشان أي فيديو نعومة وسمكة ينزلوه يوصلك إشعار بيه جميل. نشمر إيدينا زي ما احنا متعودين، وندخل مطبخنا بقلب جامد ونسمي الله ونصلي على الرسول، ونشوف ورانا ايه هنعمله. معانا حلة صغيرة حطينا فيها معلقة سمنة بلدي وبصلاية. افرم افرم افرم، خرط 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 خرط، تشويحة بس. مبدأ نعومة وسمكة ايه؟ ما بنحمرش، علشان خاطر ما نتعبش. وانتوا فاهمين بقى حبة الحركات والحاجات دي مش هنقول فيه. حطينا الطماطم على النار على البصل، خد غلوتين حلوين، ملح وفلفل اسود ومعلقة سكر عشان الحموضة، عشان اللذعة بتاعت الطماطم. ونزلنا عليها ببسلة على جزر. هنعمل ايه النهاردة؟ هنعمل اكل بسيط قوي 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 بتاعنا كلنا. هنعمل طبق بسلة، هنعمل رز معمر في الفرن، هنعمل صينية فراخ بالبصل طعمها عظمة، عظميته زي ما بيقولوا. معايا بطاطساية واحدة بس زي ما انتوا شايفينها كده، خرطتها في قعر الصينية وهرصها جنب بعضها. ومعايا قرن فلفل حامي هخرطه زي ما انتوا شايفين كده. وكان معايا برضو قرن فلفل بارد وخرطته وهخرطه هو كمان. ومعايا بصلاية، مش بصلاية واحدة، انا بقطع معاكم بصلاية واحدة بس في التصوير عشان الفيديو ما يطولش عليكم، عشان ابقى ضيفة خفيفة لطيفة، ادخل كل بيت واحدة فيكم. ادخل بالحب كده واطلع بالحب باذن الله. اهم حاجة الحب معانا في القناة بتاعتنا، اكون ضيفة خفيفة لطيفة على قلوبكم كلكم يا رب. حطينا بقى حطينا خرطنا بصلنا كله زي ما احنا شفنا، والفلفل الحامي والفلفل البارد والبطاطساية. وحطيت معلقة طماطم من اللي انا كنت ضربها في الخلاط للبسلة. انا كنت هقطع طماطمايه وبعدين قلت لا انا هاخد معلقة. وحطيت ملح وفلفل اسود وسبع بهارات فقط لا غير. ومعايا فراخ برصها في الصينية، وهرش على وشها كده شوية رشة بصل صغيرة من اللي عندي دي. لاني بجد بجد انا كل يوم بقول لكم انا كنت متأخرة. لا، انا المرات اللي فاتت انا ما كنتش متأخرة، بدخل المطبخ متأخر بطلع في نفس الميعاد. النهاردة اتأخرت قوي قوي. واللبن اللي كنا هنعمل بيه الرز المعمر راح لناس تانية وبحوارات كتير كده. والله يا جماعة اختكم بقى الناس صايمة ومش قادرة. معانا الرز بتاعنا. بصوا انا بعبر الرز في البرام زي ما هو. الرز بتاعي ده انا بعبره عارفين اول عقلة من عقلة صباعي ونص العقلة التانية فقط لا غير. اي برام رز معاك كده. شطفت بقى البريمة وحطيت في القعر بقى معلقة سمنة بلدي. طريقة حماتي في الرز طريقة جامدة، جربوها مش هتندموا. تحطي معلقة سمنة في قعر البرام، بس على فكرة انا حماتي بترش شوية رز الاول صغننين خالص، وعليهم معلقتين السمنة، وبعد كده نحط الرز والملح ونقلب قلب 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 وننزل باللبن زي ما انتوا شايفين. ربنا يحسن ما بين ايديكم. عايزه اقول لحضراتكم على حاجه، ما تنسونيش تدعولي بالشفاء انا وكل مريض يا رب في الايام المفترجه دي. تاني هام اللايك يا قمر مش بفلوس، اللايك مش بيزعلك، بس اللايك بيعرفني ان الفيديو بتاعي عجبك. وعايزه كومنت جميل قوي من بقك اللي زي العسل. ما تنسونيش بقى لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. معايا بقى هنا البسلة عملتها، قطعت فيها بطاطساية، خفت انها تبقى حبة صغيرين، قلت ازودها بالبطاطساية. اديت غلوة للفراخ بتاعتي على النار. اكلنا النهارده تقليدي كل بيت بنعمله، بس انا اتعودت ساعة ما ادخل مطبخي افتح الكاميرا واشارككم يومي هيبقى عامل ازاي. اديتها غلوة على النار على ما الفرن بتاعي سخن. دخلت البطاطس، بطاطس ايه، دخلت صينية الفراخ. الفراخ بالبصل دي والله يا جماعة طعمها حوار. وحطيت الرز المعمر جنبها، وقلت اعمل شفشق عصير برتقان. بجد بجد كنا متأخرين، يعني تأخير ما بعده تأخير، لدرجة ان احنا فطرنا بعد المغرب. بعد المغرب يا جماعة والله.
فرمت العصير في الخلاط بقى، قلنا نعمل شفشق برتقان كده للفطار، وزي ما انتوا شايفين الأكل استوى والمغرب أذن، ويعني حاجات وحركات حصلت. شايفين برام الرز عامل ازاي؟ اللهم صل على النبي، تبارك الله. حاجة كده حوار. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. عارفين الزعنونة؟ بصوا، عارفين البرام الصغير اللي انا كنت عاملاه مع البرام ده؟ البتاعة الصغننة دي احنا بنسميها زعنونة. انا بنتي بقى مسمياها زعطوطة. جعانة ومش قادرة تستنى الأكل، طلعت لها قالت لي هاتيلي الزعطوطة بتاعتي. اديتها الزعطوطة واديتها نايبها وخليتها كلت. طفلة يا جماعة، طفلة، لازم دي طفلة. قلت بقى اغرف الرز معاكم. شايفين الرز عامل ازاي؟ حاجة كده بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. حاجة كده يا رب يحسن ما بين ايديكم كلكم، كلكم بتعملوا الحلو كله. مجرد فكرة بشارككم بيها وبتعلم منكم انا كمان. قولولي بقى في الكومنتات عايزيننا نعمل افكار ايه مع بعض نعملها سوا يعني. حاجة كده بسم الله ما شاء الله. هطلع بقى صينية الفراخ بتاعتي دلوقتي هوريها لك. شايفين الصوص بتاعها ده؟ والله يا جماعة البسلة فضلت زي ما هي بسبب الصوص اللي فضل في الصينية ده، كلنا بيه كان طعمه حوار. يلا، ما تنسونيش لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.